نيتا تقواي لدين خداية عز وجل ده. يعني أب موضوع هاي تقواي دي إسلامي دي جيوي تشيا إن شاء الله نبي يقول وهنا كده أمين جول بمن معلومة موضوعها موضوعك جلكي مهمة دفين نقطة هنا كده جلكي آيات القرآن حديث البيغمبر عليه الصلاة والسلام أقوال سلف الصالحين دفي موضوعها هنا كده جلكي فرن تشتغل رب العالمين مرة ميسر كري إن شاء الله أمي شندقة في موضوعها بدنا أذاكرن يعني بلا عزيز تقوى شيء معلومة كلمات تقوى لصحبتها ما دقلك يبي تكرار كده عولي معنى تقوى يبيشن تقوى بزمان عربي ده الخشية والخوف بمعنى ترصى ترس تفرد نترصى عبادة نترصى النيارة ترصى خداية عز وجل لازم أقرأ كام طاش مشكل يعني مطلق خشية بمعنى خوفة تقوى أوانا هناك شيء يعني قرأ إنسان ترسى كي بيرهبه أف ترصى هاجي حسر وقصراوي صادق خداية عز وجل بيكن يعني دي شريعة غرادة تقوى إيسا بيك آنينا أمر خداية عز وجل و يعني تشقى تشتيغ رب العالمين أمر مكريا أم مناك بينجي وتشتيغ منع مجي كريا أم حفظة فبكن جي جويرة قوتن تقوى يعني قلك علماء الإسلامي تعريف تقوى كرنا أما حمي ولكن حميجنا حمي نزي هفدينا حتى هناك علماء يقول التقوى أن لا يراك الله حيث النهار تشتيغ رب العالمين منع تجيكر يترويجي نيخ ياكر نهديت مثلا منع مشعراقيش فايزيش كماريش رشوتيش غصبيش دزيه أفحمية ساقي إلهينا رب العالمين وتلك حدود الله سينور خدا تشتيغ رب العالمين السنر دا يقرأك أم حدود خدا إهلال لكن أم الويرين نديتن يعني إنسان مؤمن إنسان مسلمان قرأك حفظ أخوة جماليات خداية عز وجل يعني علماء الإسلام قرأك قلت التقوى خدا جي يساقت تيد نبينا يعني جيكم ممنوعة يجي هناك علماء قلت يا تقوى محافظة كرنا عذاب خداية عز وجل بعمل صالح يعني أمي عمل صالح جخورة ألدبكن داوب وأب عملي هاي صالح ببردد ناظينا ما وجهنم يعني اتقاء عذاب الله بصالح الأعمال بعمل صالح أم جخورة بشبكن أم جخورة بكن سيبرد ناظينا خو جهنم دا علماء هاوتيا هاتي رواية كرين إمام علي رضي الله عنه در حقا تقوى دا شن كلمة كرد قلتنا جي برسيني قلت يا إمام تقوى شيا إمام علي قلت التقوى هي الرضا بالقليل تقوى أول وأم بهندك راضيبا إنسان متقي أو تقسيم وخدا عز وجل تقسيم خدا الرزاق والله خير الرازقين أو تشتيق رب العالمين رزقك يا نصيبه ما أم برازيبا يعني أم بهندك راضيبا معلومة الإنسان يقول بهندك نراضيبا أو إنسان أو تقوى هنداك يعني حتى أوصل مشهور يدربا إنسان هذا دبي حتى حرامين نك تبيت زنجين ناري صار كي إلا الزنجيني زنجيناي ركنك ركنه حياتها ركن إيمانها وقالك زنجيني بي حتى حرام يعني
إمام علي رضي الله عنه قلت التقوى هي الرضا بالقليل أم بهندك راضي بل والعمل بالتنزيل تقوى أو قريب لا يا عزيز أم عمل بكتاب خداية عز وجل القرآن الكريم يعني أهل تقوى أو قو حشر نشاوي بكتاب خداية عز وجل يعني تشتغل القرآن جيت خوازي حياة أخوة لقوري قرآن كريم دديش كرين ددي تنظيم كرين يعني إنسانك يوم بخازش أهل تقوى لما يزين حياة أوي تماشى كرين بدن بالقرآن الكريم قالك إنسان أنا خوش أهل تقوى حساب دكن أما ناظينا واو كتاب خدا عز وجل دا أشرمها يعني نوصايا تقوى أو عمل كنا بقرآن الكريم والاتكال على الجليل تقوى أيوة مروف توكل أخذ بدي سر خداية عز وجل ومن يتوكل على الله فهو حسب كي توكل أخذ بدي سر خداية عز وجل كافية جبروية أوايد حرب أحزاب هذا وقتيقو قدك إنسان هاتن بيغمبري خداروش أصحابي رقوتن مشركي مكي تولو متفقي جواري خو يهودية مدينة أو هجوم يسر وكن حرب خندق دا وما زادوهم إلا إيمانا وتسليما أبي قلتناها غير إيمانا وقزيدا به وجغلي خو تسليم خدا عز وجل وهاغوتن وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل خدا بصمة ورب العالمين يعني قد جي وكيلا إنسان متقين توكل أخذ برديسر خدا عز وجل نابس توكل أخذ نادل بن إسر إنسانا نادل إسر مقام فقول تغي خوا سر عشيرة خوا توكل أخذ نابرديسر سروتا خوا چنكي إيغو مروف عزيز كي إيغو مروف بلند كي إيغو مروف زليل كي حمي خداية عز وجل قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير بيده مقاليد كل شيء أنا اختار هل تشتي خزنا هل تشتي جنب خدا عز وجل بعدم رب العالمين هوقا زنجينا غني من الأغنياء وزمن تقوى أو قريب لا عزيز أهل تقوى توكل قد بردنا سر خداية عز وجل بدا تقوى إمام علي قلت والاستعداد ليوم الرحيل حاضر كناش رجاء قيامتنا يعني معلومة قيامته وري جمعت وأن الساعة آتية لا ريب فيها محقق وقيامته وري يعني ويقا چلن پیشیاتت حاضریات چلت که ایگو صوبه حاضری دار کاشور دستینه ایگو او مطلقا زانیگو چلن پیشیابیا یعنی نارا بینابه ولا دهما بلکی اف جوستانا ها بلکی اشتر بیش جمرا بهار بوهاویل سانا بیجی وقتی تشتیم مادت ام هر طولو تربیه دستینن اما او قیامتا رب العالمین هوقا بعصا قیامتی کریا ها لازم أقولك أمجوي رجاء قيامة رجي حاضرين كنيشت تقوى الاستعداد ليوم الرحيل جروجا قيامة أم حاضرين كن جماعة إمام عمر رضي الله عنه جو بيك وركاب برسيد بيا وبي قناعتا تقوى شيا وبي معلومة أصحابية بيغمبر عليه السلام جقراء جباني عالم زانا حضرت عمر سؤالك يجي كريا وبي كعب وهذا بيجي يا إمام يا عمر أما سلكت الطريقة زا شوكن قوبيقت هيت درياب سترين والدرباس نبويا إمام عمر قلت بلي إيقو وقت الرياض سترين دا ديكني ودريوي زعفن فما عملت تشتكي وقتي قال شمرت واجتهدت قال ذلك التقوى معلومة وقتي جيكي دري وسترين كده هبن مرو بحزر بيه خدا بيجي مرو زند بندي خدلديش بوغو جلي مرو نقتل دوي حياتا هاي الدنيا إذا جمعت جبوغو دري ديكني قناها دمنتشن لازم أقرأك أمزاع دي قاتلي بنياني
ام هايش قوتنا خواه بن هايش خبردانا خواه بن خوارنا خواه فبخوارنا خواه لباس خواه بكيرا مي هواتي كن هر نكودري چاوا بكن حمي لازم اگرك بدقاقي بياني انسان كي تعرضك بستيري هاري وتقول زعف نب حزر بي اوي بستيري تبي ويجي هارن ويجلي ويجي بقتم هاري ويچاوا بي بگرك زرار ببيني o zaman takva ve garib la aziz em zaf dikkatli ben em xoşgunaha bidine paristin garib la aziz mübarek Xudaya Teala azze ve celle de Kur'an-ı Kerim'de geleki ayeti Kur'an'ı basa takvaya derbastırın. Em çend ayeta bila okuyun inşallah. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَاِيَّاكُمْ اَنِ اتَّقُوا اللّٰهِ Ayet-i Kur'an'ya Rabbul Alemin dibê me wasiyet kiriye وَلَقَدْ وَصَّيْنَا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ Go Rabbul Alemin Rabbi takvayı bu vasiyeti bide ifade kirin malume evege insana ki kevber sekrata ölüm döşeyi قال زارو كي قد بك خبرازي وصيتي خبكم يعني معلومه كلمه وصيتي دهالي خطا انسان شك مشكي ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ما وصيت كيش اهل الكتاب يهوديا وفلارا برياوا واياكم ونجي داخل يعني پیغمبر پیشا پیغمبر حضرت محمد عليه الصلاه والسلام ورسول خدا عليه الصلاة والسلام وصية خدا جبتوني ما پیغمبر هانا كرا وش أمتي وارا وصية خدا أن اتقوا الله خدا برسن يعني تقوى يعني دمكي تقوى وصية رب العالمين جبتوني أهل إيماني وباوري يعني خدا تعالى وقته وصية كريا خلاصيا و دمكي تشده دفي وصيتا خدايا تعالى عز وجل ده وقتي بو ام وصيتا رب العالمين بابش نبشت خوا اميتي كبل بطا لغي ويحزورا مهري امي شارمشي عذاب خدايا تعالى عز وجل ده ام القران دميزين بتونه پیغمبري بو هاتنا لقوم خوا افي وصيتا هانا كرنا يعني جبو صلاح قلب إنسانا جبو أساس تقوى بيجي جرتن بتوني پیغمبري بوهات نش قومي خورا أبي وصيتها هناك كرنا يعني مثلا حضرت نوح عليه السلام جوا پیغمبري أول العزم پیغمبري بو كنكي أشتر بيجم تاريخها ويدور حضرت نوح عليه السلام فاتقوا الله وأطيعوني وتي أي قوم مش خدا بترسل ويتعام بكن معلومة أول ما قلت تقوى معنى ترصى خدايا عز وجل يعني أن اتقوا الله وأطيعون صالح عليه السلام شعيب عليه السلام عيسى عليه السلام أوان حميها شيش قومي أخرى قلت فاتقوا الله وأطيعوا مش خدا بترسل ويتعام بكن يعني پیغمبر ما حضرت محمد عليه الصلاة والسلام يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أي أهل إيماني شخدا بترسن وروح إخوة أنجا مسلمان olarak أشتر بيجم بلنا وفاكرين يعني مثلا تقوى بي سبب ايشي سبب قمرو مسلمان olarak في حياتها هاي الدنيا هري إنسانك أجر نملت بس بعبادته خدا به نملت بس بخشته رب العالمين به نيجي إنسان أنت لقام مظند أثناء السكرات إبليس عليه النعلة تي برداغي دشيري أشتر بيجم برد جرد هجيني دبيجي أفدينيها نحقا حضرت محمد نحقا أصلي أغلب بدمته يعني إمام أعظم أبو حنيفة رحمه الله قالك إنساننا دبيت أثناء السكرات بإيمان دشنياني جلما پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده أثناء أن نقطة قرادة نقينو موتاكم بلا إله إلا الله نخو شيخو مري إيقوي يعني يور مرنينا كلمة توحيد جوانا كرابيجن بوغو بإيمان نجن
إنسانه کو هیچ عبادت خدا نکریه ترسا خدا پیرچه نبویا يعني عبادت خدا تقوى إلهي نكريه پردد ناظرين خو جهنمينا إبليس دبر بيه إبليس دا وكا لعبة توپاقو إنسان بيتليزين يعني ويچاوا بيبريزين يعني وزمان لاس بغيرك هم شبكن أم أساسي هاي تقوى أم قلقي أم قولمي بدن يعني تقوى وصيتا بتوني پیغمبر مگوش قومي وارا و پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام قالي براي عزيز خداي تعالى عز وجل في حياتها هاي الدنيا دا ان لباس مبارك ان جلا خشك لجم خدا عز وجل لباس التقوى في حياتها هاي الدنيا دا في حياتها هاي الدنيا دا خدا عز وجل آية كلمة يا بني آدم قد أنزل عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير جلي تقواي ان لباس مبارك أوا يعني تاخمير سرتا ايرغو تبدمر يا رشك بدمر يا حمي بك بيجي شو قيمة شرعية كوتش تقوى وعبادة خدا تدور بياني تغافل بياني ان لباسيغو رب العالمين جي حسكريا كراسي تقوايا قريب يا عزيز إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم معلومة جي تقواي قلبه خدايا تعالى الشكل شمالي ونام يزينين للرنجي ونام يزينين البوياغا ونام يزينين خدا الجد ميزينين خدا عز وجل للتقوى ود ميزينين وأشتر بيجم لعملي ود ميزينين يعني جلما بيغمبر عليه الصلاة والسلام قلت التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا تقوى ترسى خدايا عز وجل يا إيرو مزين الدنيا إذا تشقى مصرف تلكرن تشقى إنسان غير دكن özel polisa, özel asker, özel tim, özel harekat, özel güvenlik nice insan dikin hala şu nizama dünyaya nikarın baadileynin tedmeyzeni işleri aştar beşim özel güvenlik adını çekilir aştar beşimde her koşaki da kamera ki sokağa da kam meyzeni ya bu kudret meyzenim trafik nizamiye ki hep kudret meyzeni bu basa أفيش بو خاطريكو رعاية قانون ترافيك بيكرن حق وحقوقنا إيران كرن عجبا كار فينا كيقولنا مش يعني نكار نب عسكرة نب بوليسا نب خمرة بتشتكي نكار فينا هناك تشاور في تدبيرها هناك بدنستان ذلك ولكن تشتكي هي أجر قول إيرو إنسان بوي تشتكي هناك عمل بكن إيجابي يكحب جبانات جيناك وأوجشة وترصى خداية الله عز وجل يعني شكي إنساني كوش خدا بترصي نقاري بحقي يبكي نقاري حق وحقوق عبادة خداية الله عز وجل إهلال بكي يعني أو بحزر بي يعني جبر بيه وايبا يعني أن لباس مبارك خداية الله عز وجل جي حسكرية يعني ما قولي باسي تقوى پیغمبر عليه الصلاة والسلام بجي قالك إنساننا جلي سروا قطائنا بتوزن بدومانن دنابا توبرمي دا اعتبار واتنينا هبونو تنبونا ووكهذا أما إرواي إنسانا قسم بكن صند بخن لو أقسم على الله لا بره أجر قسم خدا وناك داش كده أما بيني يعني يجيبوا يتشبكي قي هنديا إنسان مقامي الدنيا إذا بدأت الزرقين أهل ثروة مقامة قي تاخمي يجلكي قرواتها يجلكي مباركة بلكي جركي قطائنا تبينا كريا أما خداوي ناشكري چيكي لباس سر لباسك مباركة قو تقوايا خدا عز وجل بعبادك ناشكري يعني شبر بيا وايفا لباس تقوى جماعات هر مسلمان لازم يقرأ كراس ترصى رب العالمين لخبر يعني خلاصي وسرفرازيا عالم إسلامي والدنيا يحمك ترصى خداية الله عز وجل يعني يلو بزن فاز ظالمي الدنيا يدو هبقى الظلم دكن نيجي إنسان صادق جبو الشخصية أخوة جبو الشخصية أخوة بشخا كاري قتل عام يمكن شخا كاري إنسان أبوشين شخا كاري بالدنيا رب كائنات الأحرار بيبكي يعني
نسل وحرث وعرض وزراعات ونباتات وجمادات برجع هناك بفساد يعني. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. يعني فسادي فتنة بريدة بحريدة شبوكو إنسان إلو بنا مجرم بنا عاصي. ها؟ حدود خدا عز وجل طانمش ناكش وجه جبل خاطري وقف تقوى هاتي راكرن جماعة. إن سروي عدد تشتيقو هنضا بخشية الله تقوى يا جماعة. المسلمان سببين الدعاء منانا قبول كريش بلا مش تقوى يدور ضعيفا. لازم أقرأك أبي أساسي هاي مهم. لازم أقرأك أم جبوي بشغلا أم ببنش أهلي تقوى يا جماعة. أمد ما يزيرن كي شخا إنسانك قد تملتي إنشاء بك نلسر تملت تقوى بي أو تملها جي انحراف رشكتني را محكومة جماعة يعني. خدا عز وجل بيان كي أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جروف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. رب العالمين فرد ده أساس مرة دي بيان كرن تصرف إنسان ملبك هي أساسي ويتملي ويتشتغو إنشاء كيسر تقوى إنشاء كي تجارة ويسر تقوى براتيا ويسر تقوى شغل ويسر تقوى عمل ويسر تقوى هواتيا ويسر تقوى شب يدامج سر تقوى سر تصرف خدا عز وجل دامجي خدا بيكي جوهر سر تقوى تشتكي إنشاء كي وجبوك الرزاق خدا عز وجل ألدبك عجبة أذياء ويكي جو تملي خوال سر كنارا وشرمت دي إنشاء كرن فانهار به في نار جهنم أو إنسانها أو يقول سروي ديوارها يا بانيه متحته استاد سر ديواره فإنشاء के ले बरेद किनारा उछल मेरे चेकरिया हमारा أو إنسان में दीवारी थनेब करे फनहार भी في نار جهنم أو إنسان هاوي هاري شيء وهاري بحر के ببار جهنم يلا آية القرآن السبب نزول أوي معلومة خوبا مسجدي باني وشنا حج عمري وديتيا إن أول بيت أسس على التقوى من أول يوم أم آية الحقاوي بيغمبري خدا وأصحابي كرام كتن مسجد أقوى حتى ناوي مسجد تقوى مسجدي بيجن أصحابي بيغمبر خصم وعبادة خدا بكن نيتا وباقش بو رضا رب العالمين بو أما الطيوارة يدي رسول الله المدينة أشتر بيجن مسجد النبوي بشتي إنشاء به قالك إنسان منافق أوان جيتشون مسجدك يشيكن أما ناوي مسجد أوا نمسجد التقوى بو شو مسجد بو؟ مسجد الضرار بو هذا البار رسول الله عليه وسلم يا رسول الله قوم عليهم بدور الجامعية مسجدك إنشاء كريا توري تقدر مشكي رسول الله عليه الصلاة والسلام معلومة بيغمبري خدا بشتغل رب العالمين بيندي إفادة كل رسول خداشي نزاني قو قيواناتي إين يبتنا حال بيتمنى وأساسي لسري حرافي ويعني جتقواي تمامي خالبو جتقواي خالبو خدايا عز وجل أفمن أسس بنيانه على شفا جروف فانهار به في نار جهنم إيوان سر كيركا جهنم إيش كرنا يرد الدنيا إذا نيجي إنسان نيجي حركانا بناوي وقفة بناوي درنكا بناوي أشتر بيش معملي خيري ظاهري وعملي خيرية أما تقوى محروم والله وإنسانا إلو تجيكي وقتلك إلى حقا جماعات حقا درناك حقا وقف قرنوي وقتل وانا كتاب حميل سر تقوى يقول إلو درما مسلمان ويأكونا قيان لا والله إلو درما مسلمان لبنا ويحالي على ما يستعملون أبنا يعني دمكي إخلاصنا جماعات تقوى كدتنينا تملكي قول نلزر تقوى بإن شاكرين أو تملها تملكي مفسدة تملكي فاسدة جماعات يلك أمها أم بزار بنياري قريب رأي عزيز معلومة خونو قلقي دريجة ما قلقي نقطة دارينا
شان حب آياتي ديجي بدنا إفادة كرن وأهم حديثي دي ببيجي ورا رسول الله عليه الصلاة والسلام معلومة فيها هر الجمعة وقت يقول عمل كتابين ما يفقه درين دبير ركني خد بيت شندن حمد صلاة وصية دعاء وصية بتقوى وصية بتقوى ركنك يج ركني خد بيها حتى هناك علماء قلت لك التقوى بيقولن تبي أوصيكم بتقوى الله وطاعته يعني دمكي تقوى قالك مهمة ساري كري عباد رضي الله عنهم نيزا دبيروش رسول الله أزمر وعسكر نصيحتك قالك قران كر دبيستر كيما بقوي نصيحتها بيغمبر هات نخواري ما قوي يا رسول الله أبو عزاتك بشبه وعزاك خاتيا دبي رسول الله جوار وصل نصيحتك يعني كإيدي رسول خدا الدنيا هري ومسلمان شباب كنياني وصيته پیغمبر عليه الصلاة والسلام إلك وصيته أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة از وصيتك مجورة مش خدا بترسن والإطاعة أبيرا كنياني أزدنا بين هذا القرآن والسنة أزيبه معلومة حديث دريجي يعني ايگو پای مرب من رسول الله عليه الصلاة والسلام بيجي پای وفات امره ايگو خدا عمر بديه حياتي بديه فسيرى اختلافا كثيرا شو اقول اختلاف يعني او كركي احزاب اوي ببينن يعني اختلاف بربينن وزمان رسول الله وصيته ويشونيش خدا بتصوني اطاعه امير خبكن اي مسلمان امير بوجبه وني بكتاب خدا عز وجل بسنته عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين عدوا عليه بالنواجذ بدران البيش صار مش معاجب وخلاص بن حكنا على خلاص يا وتنين يعني وزمان مزينا بريا وفاة رسول الله عليه الصلاة والسلام ديسا وصيتا بيغمبرش أصحابي رجبيا وصيتا تقوى يعني سلف الصالحين أوانجي وصية تقوى أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلك بيا خليفة إسلامي دركت يسر من بري أوصيكم بتقوى الله قوتيا وقت يقول إيدي نخشت كذي أو وفاة بكي خلافته بدأ حزت عمر رضي الله عنه وقازي حزت عمر كذي حزت عمر هذا ويا عمر أوصيك بتقوى الله از وصيتك قلتش خدا بترسي يعني أبو بكر الصديق حزت عمر إيه كلمة وقلتش خدا بترسي يعني چونكي تبي أمير مسلمان يعني وقت أميرك يقولش خدا نترسي هر ظلم ظلماتك على سر قومي خبر الله تاخذ بيني يعني تقوى وصيتك پیغمبر عليه الصلاة والسلام هاتا بيلابن حضرت معاذ رضي الله عنه وقت يقول قاضي ولا دشيني يمني أول وصيتاوي اتق الله حيثما كنت يا معاذ تلكودرت بيش خدا بترسى يعني واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن يعني تقوى پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام أمشي دعاء بكل اللهم إني أسألك الهدى والتقى يا رب هداية التقوى ايش تقواسا يكي وقت رسول الله تقوى ايش خدا بخوازي جماعة ام دستيخو بلد كمزانا بيش تعاقل يعني امش خدا عز وجل هداية بخوازن رياضاس بخوازن خدا بينا بدي ثابت كرن ام تقوى خدا عز وجل بخوازن رسول الله عليه الصلاة والسلام ديگر قو پیغمبر خدايا هر سفرات قد دركت اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى چونكي إنسانيش مانا قد دركبه دبيقو بقلب تشتابه امتحان كرنياني شمال دركبه چه غربتي رسول الله إلك بيقوش مانا قد دركتيا دعاء سفر كريا اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى نيجي إنسان وقت يقولش مال دركبن حراميات كن بأمر ياخذ عز وجل كن كراسي يقول سروا إيه تقوى هيتني أوجيا بيت جماعة يعني
سانکی وقتی گو جولاتی خوش جی خود درکوه ایدی وکا حاشا حیوانک گو گریدایی بی ده محیط خود تجاریا وقتی گو درکوه در و سربست ایدی افندم تدی هجومی گناه کرد یا ایرونیجه انسان وزن اور در کفنه در ورق خاطر گو قصتا گناهات این دنیای ده یعنی تقوى سفر ده قالك مهمة جماعة لازم دعاء بكن دعاء سفر أم أزبركنا مش بيرا لكني شو مصاب اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى يا ربي أن قنجيت خازن دفي سفر عناك تشغلي قنجيت بفا تنين بيشاما تما بقريش وإنساني قشت التصن يا ربي تقولها تمش قولها دوركي تبرديتي خي نافينا ما ونافينا شيء نافينا قولها قريب يا عزيز معلومة تقوى حقيقة قلقي مهمة دو قرآن الكريم دا صفات أهل تقوى درباست به مثلا إلك سورة أوي بقرة سورة سي أوان هر حفت آياتي أول صفات أهل تقوى درباست يعني إنسان متقين ألف لام من ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين قرآن هداية أهل تقوى متقين هنا بس معلومة تقوى تصاحب داية قرآن هداية متقيا فكي متقين هنا الذين يؤمنون بالغيب وعليه إيمانا وهي بغيب غيب شاء إيمانا وهي بقضاء برجال قيامته بجنته بجهنمه بحسابه بصراطه بميزانه يعني غيب تشتي نردرجة بعذاب قبره بحياتك دي غيب شكا تشتي بجمرة نردرجة عليها باوري هي أساسا فاني إنسان يقول إيرو تمامي ولرا شاهو بري والبرنة بدنيا باوريا وبحياتك دي تينا هرد بحياة أف حياته إيدي بتسوني روجي والشغي خواه جبو يزكي خواه جبو ميدا خواه جبو شاوتا خواه جبو نفسا خواه شاوات كر تدناو كره أما إنساني مؤمن نفسايا إنساني متقي نفسايا ذلك وف حياتها حياتك يجي جيا ويخلاص ببه جيرشك حياة وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو لعب ولهو وإن دار الآخرة لهي الحيوان جيرشك حياة جيرشك حياة دوام كرنشة داري آخرته يعني جرب القرآن بجيتش والآخرة خير وأبقى آخرتها خير تردها باقية جماعة يعني الذين يؤمنون بالغيب وصفك إيه متقيا وقتت لكي ميزان قول إيمانا يبغي بها أو وصفك يا فكيف يتريد لا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة قالك المشك ما نبي متقي وقت يقول الميش لك يا ربي أجي خود يترسم قالك جارا إنساني متين خاباندن يا ربي مسلمان المؤمنة أما برميجة تارك الصلاة في إنسانها إنساني تارك الصلاة خدا لا ترسى يعني بلكي نيجي إيرو إنساني ما هوالي تارك الصلاة يعني تارك الصلاة لا دي مسلمان داني إنسان يقول نافيناوي رب العالمين نابه نأهل سجوبه أو إنسان نأهل خشيته نأهل تقوى يا جماعة يعني أولي قرأك دستمت أرچي ميزانك يبه كيل ميش ناك يا صانك إنسان ما به بلا وقت يقول باركاي دبيت حزباوي دبيت أواوي دبيت محبوي به تخوازي برا نياري خدا ورسول خدا به دي ساجي عستك يعني لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله تنابين قومك يقول إيمانا وخدا برجاء قيامته هبه وراب محبتها نياري خدا ورسول خدا بس تنشكي إنسانها لازم أقرأك ميزانك يقول شكي تستيمة بيعني إنساني أهل تقوى يقرأك أهل الميشبي يقرأك باورياني بغيبها بجماعة الإنفاق في سبيل الله ومما رزقناهم ينفقون وقت بخيلة جبون إسلام المسلمانة دمري قروشة نادي أو إنسان جتقوى محروم مدنك متقي لازم أقرأك جو مرد بي قرأك مرد بي كاربي زكاة خبدي كاري غير زكاة إنفاق بك الصلاة وحمبك ومما رزقناهم ينفقون
علي زمان دا قرأك متابعة القرآن بك شاوه إمام علي رضي الله عنه دابو إفادة كرم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم دون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك إيمانا وعناك بكتاب سماوي القرآن الكريم يعني متابعة القرآن الكريم يعني اتباع القرآن أوجج أهل تقوى يا جماعة يعني إنسانك ودين داي عملك القرآن أوجج أهل تقوى يعني معلومة أنه وصفك تاني وصفك وخداش مرة بيان كرنا أفان أوصاف يا حمي أهل أو كده الصبر يجوز أوصاف أهل تقوى أشتر بيجم صبرا مرفين متقين يعني حبل سر أشتر بيجم بلاو مصيبتي خدا عز وجل والصبر على سر وقناها بأمرياء خدانك عليه صبراء والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس ده حربيت صواشي ده بلاو مصيبتها ده أهل الصبرية فهنطا ناكي فرياد فيغان ناكي شريعة حقية نادر كبير علي زمان ده مرضي قوي حشت وصفه بارست قرآن الكريم ده وصفه متقيات الباس به علي زمان ده مرضي متقي والكاظمين الغيظ أو يقول كحرا وقربين كاري انتخابات وديجي أما انتخابنا هيدي برايد ومسلمان عقد كي كحرا وقربين يعني نهل انتقامه يعني إنسان كرامة الدنيوين كينو غرز دقارش برايد مسلمان ده أهل انتقامه به أو نش أهل تقواه أو إنسان والكاظمين الغيظ بدا والعافين عن الناس إنسان عفوك هم كحرا وقريب ناينجي وعفوك العفو يجي ناسكني والله يحب المحسنين إحسان يجي كيرسالها مثلا انتقام ناهدي شخالا قفاز جيش مش بزراري ناكي ويعفوك بسر عفوه يجي بيا كان جيجي بيتك يعني أفناك حمد ترشي وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين جنتها تحاز مش أهل تقوى متقين كنا الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أماناك تفشنا حمي وصف أهل تقوانا. قريب يا عزيز ملتزمات التقوى هنا يعني تشتن هذا لازمنا جرك لينا جرك المدى موجود بن أم جواراك منفتنا بن أم تقوى أم كان المحافظة بكل يعني يكشف لك جماعة مراقبة ومحاسبة مرفين متقي لازم قرأك السورة نفسها خطيفة بالمراقبة خداية عز وجل قرأك نفسها خطيفة مش حساب يعني مثلا بيجن بيقول والله مش مشكل أم بيجن حشت حب وصفت فرد درباسة عجب ما وصفها مرة هنا مراقبة بك مراقبة يعني أساسا مراقبة شبكة رابط خطيفة بالكنترول رب العالمين حتى إغاري تبي أدب الكنترول خدا لنا أدب ملائكتي خدا عملية متابعة بالقيدا إغاري جت محاسبة كجماعات إغاري شبكة إرك ترابط بشتي مجال شبكة تبي فا أشياء أدب الكنترول خدا عز وجل أدب شو بيجي أسباب يجي خدا متزاني شو عملية أسباب خدا متزاني وقتي بقول إغاري جي جت تسكني تبكدي مالا محاسبة تيرو شكر تيرو شكر تشوي كودري تشعمل تشكر تشعي عبادة خدا هنيجي تدريكيش تشكر نهدر محاسبة دور ده عيال ده أثناء المحاسبة ده يا رب العالمين توفيقا ما وين رجع بعملية كان بخير وبركات الباز كربي أم حمد خدا يا ربي كو إيرو رجع من أم رجع أشمر عيدة أصلا رجع كي بمروتي ده بنها لك أو رجع لك عيدة بروفا يعني عيد صح جنا عيد قرباني عيدين معنويش هنا يعني هر رجع كي عمتي ده تقوى ما زهد ما صوفيتيا ما عبادتي ما زيدا بأو رجع مرة عيد جماعة يعني هر رجع كو أم إسلام بيش ببن أم سرحتنا بنا عبادة خدا ده بن أو رجع مرة عيد يعني لبدي إيران كي وقت يقول بيجك المهري لبيجك بجماعات مبفوتين وردك مهمل المهري أجر قوي روجك قولها كي تفسيراتي كي ما تجيب قوي روجك برا مصيبتها
ام محتاج يكون الانسان نصيحه بكون تعزيه يعني شنو ما عليه خذي مثلا وقت يقول بيجا جماعات داهي شو لواد شو تفوتي شو تعزيه هفدي يعني تقول خير يا ولد نرجع للمتخويا نذكر ها شو تسليك يعني خير يعني مصيبتك كتاب وعجبها وقت يقول في شكل هناك بجماعات ها وتقوى ما بمحافظه كده يعني جبوا محافظه تقوى مراقبه ومحاسبه تمل اساسا ايش معلومه مراقبه محاسبه ده قلق تشتهى مروجان هاي نفسها فبدي جزاكرين وقت تميزيني مثلا بيجن انفاق رياح خدايا عز وجل يكي كوتشي وانفقوا في سبيل الله انفاق بكن وتبيرو شيء تسيت نش بريكاتا تندا ويفارد المحاسبه يا ولد فلان دفري جمره انفاق طلبا انفاق المكرم تشباسي كيلو من هذا افيا زوجك يا ها نفسك جزاك بيجتشي بيم خدي بيجاري بو ايش كدي انفاق كبي بيشامل ازع حيفا بروجاك جماعه خصيجي انس بن نضر رضي الله عنه نوصل حرب بدري فوتي نفسه خدا جزاكرني يعني وحرب بدريش دستيم شوز دكت به والله اگر حرب كده خدا بيني بي انس ايش عجيبك يعني شو حرب احد ده شيء يا جماعه يعني معاقبه قالك عباده خدايا عز وجل وقت يقول لما جواب جماعات شونا لما جاء جماعات اير خيران يساوى 25 جرى من المجاعه تكرار عباده يعني اولادي شباب الواجبون امر برو تكرار يعني مراجعه هاي مراقبه محاسبه ده مرو نفسها بديش كده مرو بدي جزاء كده مرو بالنفسها خورا رابي تشبكي نفسها خورا بلا قيني بهجين يعني تقصيراتي نفسها خورا مرو بدي برجع بيه خورا ايجو دبنا قوة وجج جتقوى مرو جماعة ذكري خدايا عز وجل يعني شبوكو او تقوى دبي محاول تقوى الروب شيء نابي يعني لبكي قد دوراوي نجام كريم بارك وري بطفي يعني وبطفي تدي فيها جام اوكي يعني جرا وقت يقول باوري نج دوراوي بطفي يعني المحافظات يعني ها تقوى جماعة بخاطر حاضر ببي ام زحف ذكر خدايا عز وجل رب العالمين بلا وبيني وذلك لفا عسكري مسؤول ام توصيتكن برايم با الذكر ببيغمبر عليه الصلاة والسلام شفاقي ايفاري كرنا يعني شفاقي ايفاري كرنا معلومة هل الذكر كي فضيلة داوي ثوابا ويقرأ مثلا هل الذكر هذا فضيلة واد بيقول في ذكر هذا كي بيخد عز وجل محافظة كي يعني وانت محافظة كي يعني اموال عسكري هذا كي وذلك مأسورات إمام البنا يعني لكتبخانات فروتان أو مأسورات أو كتاب هاي بتشوشكي أوراد الرسول الله عليه السلام شفق إبارة إن إمام البنا جمعة واقعية هوان الذكر هناك أم أزبر بكن أجر ما أزبر نزامن أم ليه بزي حتى أم أزبر بكن تبكودي بحري في ذكر هناك شبكة شخورة ببيجا هم ثوابا وقالك مصنع هم وتقواتا بيجاوبه وبمحافظة كلام لازم أقرأك على تقوى إلا بين خوف ورجاء يدبي وعلي زمان ده قريب له مسلمان مروف لازم أقرأك اشتشتي الشبهة يجي خطوك يعني إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات حلال بليا حرام بليا أهل تقوى لازم أقرأك اشتشتي الشبهة لازم أقرأك خطوك يعني شو بقول بش أهل تقوى يعني قلت إنساني سلف الصالحين جبر خاطري يقول نكفنا حرامية جدشتي قول نيزي حلال من داهي وحافظة بتكرن يعني ها يعني وما إذا تشتكي قول يعني هما دومانا قلناها داهي بينا قلناها جيدي جيوين خوشي دوركن يعني جبوك شيء جبوكو تقوى يا بكي أو تشتكي قول تكر أو يقول تناظرين حلال وحرام تدين شوية بكي كو حرام بيفيجي شيء وقت حرام كتب بدناته أفا تقواتا تشاوبو تقواتا جدستيتا فوتي شو يعني جلوما پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت
عليك بتقوى الله فإنه جماع كل خير. ها؟ بني لازم تقوى خدا عز وجل بشكل تقوى بتشول خيرش مرور شاوات كدياتك يعني. كده بلا عزيز صحبتا ما دريجو قربيه من أزي أو بكم ببيشم تقوى الإنجلي أساسا أو كنما بالكجارة قديم نهي جابي وبيشم صادجا وصيتك أوي هي إمام عمر رضي الله عنه صوب الرغزي هناك بيشم خبردانا قبل مخر عسكري يعني. قالي بلا عزيز قالي جينجي مسلمانا أبو وصية إمام عمر رضي الله عنه ببا أردوكم تاني إسلام سعد بن وقاص وقتيقو سعد بن وقاص للمصري لقارشي ناري خد كفنا سكنتين حضرت عمر رضي الله عنه مكتوبة كجرد الشيء اللي مكتوبة على كده في وصيتها على كده أبو وصية إمام عمر حتى نك رجاء قيامته جبتوني على إيمان وباوري لا وصيتها على كده شريعة وحضرت عمر وصيتها أخرى وهذا بشيء. أما بعد فإن بشتي حمد الصلاة كريا فإني أوصيك ومن معك من الأجناد بتقوى الله. يا سعد وكيا أز وصيتكم لتا وأردواتا قومش خدا بترسل أز وصيتكم قومش خدا بترسل على كل حال. قلت فإن تقوى الله أفضل عدتي على العدوين. قلت يا ترسى خدا عز وجل أن سلاح مصنع آخر سلاح سرناري ويعني أن سلاح ومصن وزون منزلي قد بيجنيا وزون منزلي تأثيرا ويزيدا لسر دجمني وتقوى خدايك عز وجل وأقوى المكيدة في الحرب وأن تزاد بلان بروجا لسر ناري وتقوى خدايك عز وجل قلت وآمرك ومن معك من الأجناد أن تكونوا أشد احتراسا من المعاصي منكم من عدوكم. أز وصيتكم من لتا وعسكريتا حفظة وجناري بيتشاوى وجناري في محافظتكم جوين دها زيدتر ونشقونها في محافظتكم يعني إنسان وجناري في محافظتكم نوصل سيبر جيتكي أشتر بيش مشينا سغناقا جيتكي أوا جيتكي جبوكو في شكل ناري إلينا كذا جفال دها زيدتر أز وصيتكم قوون شبكن حرصا أخوان ترصى وبرا ترصى النار زيدتر ترصى قلها لازم ونزي قلها نبن يعني وها قول إمام عمر فإن الذنوب الجيش أخوف عليه من عدوهم قلناه عسكر جترصى دجمن دها تالي تري يعني قلناه عسكر بكن تاريكا وين لسر أردوها جتاريكا نار دها شيا دها مصر يعني وإنما ينصر المسلمون بمعصية عدوهم لله ونزعلن ليك شما خدا آري كاريا مسلمانات كي بسبب شيء بسبب جناه نارما قارشي خداية عز وجل نارما بأمريا خدادك مستحق عذاب خداد خداجي زافرة قدامه يعني ولولا ذلك أجل قلناش به لم تكن لنا بهم قوة أجل قلناش تقوام به تجعل قوة مجنى مرتنينا لأن عددنا ليس كعددهم كي صايا موك صايا ناري متنينا ولا عدتنا كعدتهم وقوة بجيب السلاح ماشي نصايا موك ناري متبين نتكنولوجيا ما واش تبجي السلاح موك ناري متبين يعني وزمان فإذا استوينا نحن وإياهم في المعصية وقتيقوا أمو نار بكنا دام بنوكا ناري ماشي بكنا هاتكن أمشي بكنا هاتكن كان لهم فضل علينا في القوة فضيلتها تقوتي دستلمتها زيدتنا وقتيقوا ناري ما بنيه كامل وأمشي بنيه كامل السلاحي واحد ما زيدتنا أمي شمل أمي قارشي وادا أمي مغلوب بان وإلا ننصر عليهم بفضل الله يعني أقربوا أم نصرة رب العالمين جبوي تقوى المؤمن لم